مرحبا بكم في قناتكم تعلم الرياضيات. في هذا الفيديو ان شاء الله غنقدم لكم الجزء الثاني من درس لي سويت نيميريك الخاص بالسنه الاولى بكالوريا علوم تجريبيه وعلوم رياضيات. اذا بطبيعه الحال درنا الجزء الاول اللي كان مرتبط بالمتتاليه وكيفاش كتكتب بالشكل الصريح ديالها امبليسيتمون ولا بالطريقه ديال الترجع، وكيفاش كنحسب الحدود وكيفاش كنكتب الحدود بداله ان. وفي هذا الفيديو ان شاء الله غنقدموا البارتي الخاصه ب لي سويت ماجوري مينوري اي بورني. وفي اسفل الفيديو ان شاء الله غنوضع لكم لي ليان باش تلقاو الدروس وتلقاو بعض التمارين. اذا نكملوا الدرس ديال لي سويت نيميريك. في الجزء الثاني غنتكلموا على لي سويت ماجوري مينوري بورني. ماجوري صافو دير مكبوره، يعني كاين واحد العدد اللي كبير عليها. مينوري مصغوره، كاين واحد العدد اللي صغر منها. و بورني سيتادير محدوده بين عددين. مزيان. إذا ديفينيسيون ديال لي سويت ماجوري مينوري اي بورني. اون كونسيدير يو ان ان اليمون دو اي، يعني نقدروا ناخذوا ان اليمون دو ان ou bien de n étoile ou bien i une partie de l'ensemble n. La suite un il est dite majorée. متى نقول انها majorée s'il existe un réel grand m tel que pour tout n élément de i. هذا n هنا إلا كانت هنا n pour tout n élément de n كانت n étoile un est inférieur ou égal à m. ملي كنقولوا ماجوري سيتادير كو هذاك العدد راه هو الكبير، كبر من الحدود ديال ديك المتتاليه. مزيان. لا سويت ان ايديت مينوري وقتاش سيل اكزيست بوتيت ام. من هنا قلنا بوتيت ام، هنا غرون ام يعني كبير عليها، درنا كبير، وهنا بوتيت ام صغير، يعني بور توت ان اليمون دو اي ان سوبيريور او ايغال ا بوتيت ام. لا سويت ان ايديت بورني. شنو هي بورني؟ يعني ماجوري اي مينوري. ونقدروا نوظفوا هاد الجوج ديال التعاريف، جوج ديال العلاقات، ان بور توت ان اليمون دو ان un est compris entre m et grand M. يعني il est majoré par grand M et minoré par petit m. نعقلوا majoré par grand M معنى أن m هي الكبيرة، minoré par petit m c'est-à-dire que petit m هي صغيرة. borné c'est-à-dire il est majoré et borné majoré et minoré. حتى بالنسبة une suite bornée نقدروا نمونطريوها بواحد الطريقة أخرى. s'il existe هنا grand M un élément de R tel que, bien sûr, يكون R plus, tel que la valeur absolue, tel que pour tout un élément de I, la valeur absolue de UN est inférieure ou égale à grand M. بالvaleur absolue غنديرو غير grand M au lieu نديرو petit m au grand M. علاش؟ لأن إلا كانت la valeur absolue de UN صغر من grand M, ça veut dire que les termes UN ils sont compris entre moins grand M et grand M. Donc في هذه الحالة نقولوا majoré par grand M minoré par moins grand M. مزيان. الآن غنشوفوا des exemples. On considère la suite UN اللي هي la suite définie par UN هي جوج n زائد 5 على n زائد 1. هذه une suite définie explicitement. مزيان. شنو هو السؤال؟ بغينا نبينوا بأن la suite UN elle est minorée par 2. مزيان. minorée par 2 شنو هي؟ يعني أن جوج هي الصغيرة، معناها أن pour tout un élément de n UN كبر من جوج، ولا جوج صغر من ان. انا بيان سور نقدروا نديرو مؤقتا نديرو هذه. دونك انا باش نبين بان لا سويت الي مينوري باغ 2 خصني نبين بان بور توت ان اليمون دو ان لو ان كبيره على جوج. اذا غنجي هنا وندير سوا كونسيدير ان اليمون دو ان. علاش ان اليمون دو ان؟ لان لا سويت هي ديفيني سور لونسومبل ان. باش نبين ان يو ان كبر من جوج ولا ان جوج صغر من يو ان غندير لا ديفيرونس يو ان ناقص جوج، وغادي نبدا نحسب فيها. يو ان ناقص جوج. لاحظوا معايا مزيان ان جوج خصها دار كبيره، باش الا دارت صغيره غتولي مخربقه لنا مع الانديس. دونك يو ان ناقص جوج اللي هي يو ان شنو هي جوج ان زائد 5 على ان زائد 1 ناقص جوج. دابا غادي نوحد المقام 1 هو n زائد 1. غنضرب هذا في هذا غيعطيني جوج n زائد 5 ناقص جوج مضروبة في n زائد 1 بين قوسين كتساوي جوج n زائد 5 ناقص جوج n ناقص جوج مقسومة على n زائد 1.
اللي كتساوي جوج ان ناقص جوج ان صفر، 5 ناقص جوج هي 3، غتعطينا 3 على ان زائد واحد. دابا أنا اعتبرت ان عدد طبيعي حيت عندي المتتالي معرفة على ان، ودرت الطرح يو ان ناقص جوج. شنو خرجت لي؟ خرج لي واحد التعبير اللي بيان سور المقام ديالو راه ستريكتومون بوزيتيف، يعني موجب قطعا، و3 الفوق حتى هي ستريكتومون بوزيتيف. دونك هاد النتيجة إلي ستريكتومون بوزيتيف. دونك اش غنقول؟ دابا نقول دونك pour tout n un élément de n un moins 2 il est strictement positif. C'est positif. C'est-à-dire que pour tout n un élément de l'ensemble n, un strictement supérieur à 2. Puisqu'il est supérieur à 2 qui fait chauffer là, alors on dit d'abord بأن un, la suite un est minorée par 2. Minorée par 2. مزيان. D'abord une autre question. Montrez que la suite un est majorée par 5. مزيان. بغيت نبين أن majorée par 5 ça veut dire que 5 كبير. كتلاحظوا هذا هو 5. يعني خصنا نبينوا أنه pour tout un élément de n un inférieur ou égal à 5. De la même manière حنا خاصة حيت المتتالية التعبير ديالها بدلالة n. داكشي اش غنديرو هاد العملية. دونك سوا n ان élément de n. غنجي هنا وغندير ان ناقص 5. لاحظتو 5 كتبتها كبيرة باش تبان ليا قدا قد ان ايكال. دونك هنا في هاد الحالة ان هي شنو التعبير ديالها؟ هو جوج ان زائد 5 على ان زائد 1 نقص منه 5. انا راه قبل ما نبدا نحسب باش ما نديرش ليرور والخطا، راه بما انني بغيت ان ان تكون صغر من 5 يعني ان ناقص 5 خصها تكون صغر من 0 اقل. هذه هي هذه. اذا خصني النتيجه تكون نيجاتيف. دونك انا غنوحد المقام. المقام هو ان زائد 1. هنا 1 غنضرب 1 في جوج ان زائد 5 تعطيني جوج ان زائد 5. هنا غندير ناقص 5 بين قوسين غنكتب ان زائد 1 كتساوي جوج ان زائد 5 نشر ناقص 5 ناقص 5 ان ناقص 5 على n زائد 1 اللي هي هنا 5 ناقص 5 صفر. جوج n ناقص 3 n هي جوج n ناقص 5 n هي ناقص 3 n على n زائد 1. كنلاحظوا بأن التعبير في المقام إلي ستريكتومون بوزيتيف، مي هذا اللي في البسط إلي انفيريور و إيكال أ زيرو، حيث الان تقدر تكون زيرو لأن عندنا المتتالية معرفة في n، فإلا عوضت n بزيرو تقول لي زيرو. إذا في هذه الحالة خرج لي النتيجة النهائية انفيريور و إيكال أ زيرو. إذا شنو استنتجت؟ لقيت بأنه pour tout un élément de n un ناقص 5 هي هذه خرجت لي نيجاتيف حيت المقام ديالها بوزيتيف والبسط نيجاتيف. وهنا خصكم تعرفوا علاش في الاول درت اكبر قطعا خرجت قطعا، وهنا دابا او تساوي، لان الاولى خرجت لنا عدد الفوق اللي هو يخالف الصفر. اذا غتكون اما ستريكتومون بوزيتيف ولا ستريكتومون نيجاتيف. اما هنا خرجت ليا ناقص 3 ان، وحنا كنعرفوا ان ان تنتمي ل ان، اذا ممكن لا عوضت هذا بزيرو ويعطيني زيرو. اذا داكشي درت او تساوي. مزيان. ça veut dire que pour tout un élément de l'ensemble n un est inférieur ou égal à 5. ومن هنا غنستنتجوا بانه un، لاحظوا هذا التعبير اللي امامنا هنا مع التعبير هذا هو هذا un صغر من m صغر من 5. alors un est majoré par 5. هذه ملي كتكون المتتالية معرفة بشكل صريح، يعني اون فونكسيون دو ان كنديرو غير لا ديفيرونس كتخرج لنا واش هي بوزيتيف ولا نيجاتيف، ونقدر نفهمها من الاول. ملي نبغي نبين انها ماجوري خصني ملي نقص تخرج ليا نيجاتيف، نبغي نبين انها مينوري نقص تخرج ليا بوزيتيف. مزيان. نمشيو للمثال الاخر. on considère maintenant la suite un définie sur l'ensemble n par la suite هذه معرفة بشكل ترجعي un plus 1 5 على 6 un زائد 7 على 6 و لو تيرم لو بروميير تيرم هو u0 كتساوي 5. شنو هو السؤال هنا؟ بغينا نبينو بأن لا سويت un est majorée par 7. اش كتعني majorée par 7؟ ça veut dire خصني نبين بأن pour tout un élément de n un صغر من 7.
دونك هنا غتلاحظوا بانه الا جيت ندير بحال الطريقه القديمه ودرت يو ان ناقص 7 غنحصل لينا ما عنديش يو ان. دونك هنا غنستعمل ريزولمون بار ريكورونس. ريزولمون بار ريكورونس كنبداو في الاول بوغ لو بروميير تيرم بوغ ان ايغال. هنا ان كتنتمي ل ان، هاهي بوغ توت ان اليمون دو ان. لو بروميير او العدد الاول او العنصر الاول ديال ان هو 0. دونك هنا سي تري سامبل، غنجي بوغ ان ايغال خصني نبين بان يو ان صغر من 7. دونك انا بالنسبه ليا غندير غير بلاصتها 0 خصها تكون صغر من 7. غنجي نكتب هنا اون يو 0. يو 0 هي عطاوها ليا شحال كتساوي 5. دونك يو 0 صغر من 7. دونك انا بينت فيريفيت بانه العباره صحيحه بالنسبه لاول عنصر ان يساوي 0. دابا غندوزو soit n un élément de n. Supposons que h كنسيبوزيو داكشي اللي عندنا في السؤال، نيت داكشي اللي عطاونا. supposons que Pn est vrai، c'est-à-dire هنا نقولو supposons que un صغر من 7. montrons que h Pn plus 1، يعني نبدل n ب n plus 1. دابا ملي كنقول supposons ديما في الريكورونس، ملي كنقول supposons اش كنسيبوزي داكشي اللي عطاني، وملي كنقول montrons فين ما لقيت petit n كنبدلها ب n plus 1. دونك n plus 1 inférieur à 7. مزيان. اذا دابا هنا انا بينت بانه العباره صحيحه بالنسبه لاول عنصر. دابا بغيت نكمل البرهان بالترجح. غادي نفترض بان un صغر من 7، وغادي نحاول نبين بان يو ان بلس 1 صغر من 7. انا عندي دو ميثود اللي نقدر ندير. لا ميثود الاولى نقدر نبدا من هنا، نجيو نكتب اون يو ان صغر من 7. هذه ملي كتكون هاد التعبير هذا كيكون ساهل ويقدر يوصلني النتيجه بسرعه. ملي يكون معقد غنخدم بالطريقه الثانيه. كنجي كنكتب يو ان صغر من 7. اش غندير؟ غنضربها في الاول في هاد 5 على 6. دونك غنضرب هذا 5 على 6 يو ان صغر من اش؟ من 5 على 6 في 7 اللي هي 35 على 6. دابا اش غندير؟ غنزيدها 7 على 6. دونك 5 على 6 يو ان زائد 7 على 6 صغر من 35 على 6 زائد 7 على 6. إذا 5 على 6 يو ان زائد 7 على 6 شنو هي؟ راه هي يو ان زائد 1. ها هي لقيتها. إذا انطلقت من يو ان أنا خرجت يو ان زائد 1 صغر من هادي. شحال تتساوي هادي؟ هادي نورمالمون كتساوي 42 على 6 اللي هي 7. إذا افترضت أن يو ان صغر من 7 ومونطريت بأن يو ان بلس 1 صغر من 7. دونك غنجي نقول pour tout n un élément de n يو ان صغر من 7. ولا نجي هنا ونخلي هذا الافتراض نحتاجوه وغنرجع ليه، يعني غنخدمو، ولكن غنمشي للسؤال وغنقول كيفاش نقدر نبين ان يو ان بلس 1 صغر من 7. غادي نجي وندير يو ان بلس 1 ناقص 7 ايكال، ونمشي لهاد يو ان بلس 1 فين هي هذه المتتالية اللي عندي، هي 5 على 6 يو ان زائد 7 على 6 ناقص 7 اللي هي 5 على 6 يو ان زائد، هنا غادي نوحد المقام، عندنا 7 على 6 ناقص 7 على 1 هي 7 ناقص 42 على 6 اللي هي ناقص 35 على 6 اللي هي ناقص 7. 7 على 6 ناقص 7، 7 على 6 ناقص 7 هي 7 على 6 ناقص 42 هي ناقص 35. مزيان، هي ناقص 35 على 6. إذا ماشي 7 ناقص 35 على 6. وغنجي هنا وغنعمل ب5 على 6 غتخرج ليا هنا يو ان، وهنا 35 ملي كنقسمها على 5 كتبقى 7. إذا شنو درت الطرح وهي تخرج ليا 5 على 6 يو ان ناقص 7. وحنا كنعرفوا اي اونا يو ان صغر من 7 حسب الافتراض. إذا يو ان ناقص 7 نيجاتيف،
حيت يو ان صغر من 7 دونك يو ان ناقص 7 نيجاتيف. دونك إلا كان هذا نيجاتيف غتضربو في هذا اللي هو بوزيتيف غيعطيك الريزلتا أنه نيجاتيف. دونك غنجي نقول دونك يو ان بلس 1 ناقص 7 إلي نيجاتيف. ألوغ يو ان بلس 1 صغر من 7. إذا لاحظتوا طريقتين مختلفين. الاولى تري سامبل في بعض الحالات، اذا نبدا ب يو ان ونبدا نأطر حتى كتخرج ليا يو ان بلس 1 صافي. الطريقه الثانيه كنمشي للسؤال كندير الطرح وكنحاول نبسط تيخرج ليا هادشي اللي عندي ديال الافتراض باش نخدم به. هنا يو ان صغر من 7 خصني ضروري نخدمها، هي خدمتها انا فاش خرجت 5 على 6 عامل يو ان ناقص 7. هذه غتكون حيت هذه صغر من 7 دونك هذا الطرح غيكون نيجاتيف والعدد بوزيتيف، دونك لو برودوي الي نيجاتيف. صافي فو دير كو يو ان بلس 1 ناقص 7 سالب. إلا كان يو ان ناقص 7 سالب معناه أن يو ان بلس 1 صغر من 7. إذا حنا برهنا أن يو ان بلس 1 صغر من 7. إذا pour tout n un élément de n يو ان صغر من 7. إذا في انتظار الأجزاء الأخرى إن شاء الله. غادي نحاول نوضع لكم الروابط بجوج ديال الدرس وديال التمارين باش تستافدوا أكثر. مع السلامة.